السلام les ambitieux، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا كاملين في احسن الاحوال وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم. ومازال مستمرة المغامرة ديالنا في مدينة السعيديه وفي اوتيل ايبيروستار. هنا كنحاول نوريكم مزيان كيفاش عامله البحر اللي من l'hôtel كتخرجوا لها. هنا c'est une plage privée، يعني هذا مكان خاص فقط ب les résidents ديال l'hôtel، الناس اللي نازلين في l'hôtel. L'avantage اللي فيه هو كيكون مكان محروس، فيه ناس قليله وال relax ديالك كاين، ما كتحتاجي دي معاك لا parasol لا حتى شي حاجه، juste الفوطات ديالك. ولا بغيتي تحصلي على واحد المكان اللي هو مزيان، خاص ضروري تفيقوا الصباح بكري وتجيو تحطوا ال serviette ديالكم تكون مختلفة على ال serviette ديال l'hôtel، باش هكا تضمني بلاصة ديالك. بالنسبة لولادي كانوا فقط كيلعبوا غير بالرمله، غير حمقوا على الرمله. رجعت لقيت ال femme de ménage مصوبه la chambre. بالنسبة les femmes de ménage كيفاش كيجمعوا la chambre، جميع ديال عادي وصافي، ما sans commentaire. كيجمعوا كيقادوا، ماشي داك الجميع chambre اللي بحال جامعه هانتين مقاده مصوبه. كنركز على حاجة وحيده هي la propreté، والحمد لله في هاد l'hôtel كاينه vraiment la propreté. هادشي اللي كاين، ما كتقيش لكم نهائيا الحاجة ديالكم فين ما حطيتوها، ما كتقيساش. حتى كنتو حاطين الحوايج ديالكم في الارض ما كتهزهمش لكم حتى من الارض. Mes amours، جينا نتغداو اليوم samedi. اليوم samedi ال menu مبدل بزاف، دايرين بايلا معمرينها ب les huîtres وداكشي. المهم دايرين ال poisson، دايرين اللحم، دايرين شاورما، دايرين كلشي، tortilla بالاشكال بالانواع بالالوان، les salades بالاشكال. المهم اليوم كاين واحد المجهود كبير. جبت لنا دا بايلا وجبت ليها الحوت، وانا جبت ليها salade. المهم جبت لي un peu de chaque. نوريكم بايلا والحوت اللي خديت من هذا. اليوم je suis très satisfaite، اليوم كان احسن نهار في الماكلة. وهذه هي البايلا، vraiment عامرة بزاف، فيها بزاف ديال البوزروب وداكشي. وخديت لها هنا ال poisson مشوي صافي. احمد comme d'habitude كياخذ بيتزا فريت، وخدا اليوم ال tortilla حيت هما دايرين tortilla بزاف. Voilà هادشي اللي كاين. ملي كنكون en voyage واخا كنعيا بزاف بزاف بزاف، ما كنبغي نغاطي حتى شي لحظة في ال séjour ديالي، كنبغي ن profiter فيه ال maximum. المهم هبط معنا هذا هنا la piscine، عملنا فيه مزيان. وبغات تجي لهاد la piscine هذا دائما اللي كنقول لكم فيه le pont باش تعقلوا عليه. هذا ما فيهش الموسيقى مجهده والسطع، حيت ما كتكونش فيه l'animation. Donc النصيحة دائما اللي كنصحكم الا كنتو غتجيو لاوتيل ايبيروستار السعيديه، من الاحسن اما vue sur mer ولا vue sur cette piscine، لان الاخرى كيكون فيها بزاف ديال l'animation، l'aquagym، الزومبا، كيكونوا فيها les activités كاملين. Du coup كتكون فيها الموسيقى مجهده. اختاريت هاد la tenue اليوم، غادي نخرج من بعد نقول لكم فين اختاريت هاد la tenue غادي نلبسها. خديت هاد la robe، لبست هاد la robe، ودرت معها la chaîne ديالي bleue و le sac bleu، وغادي نلبس des sandales très très simples. في الصيف وليت كنبغي نلبس les robes لان كيجوني مريحين. اليوم واحد ال programme جديد، il est 4 je suis invitée عند صاحبتي في بركان. منها غادي نمشيو نكتشفوا مدينة بركان، ومنها غادي نديكم معايا وغادي نمشي نجلس مع العائلة ديالها et tout، نبدلو شوية على chaque jour chaque jour chaque jour chaque jour la piscine. كي تحدي شي واحد كنتلف. المهم كاين الموسيقى مجهده bien sûr، عاوتاني كاينه شي حاجة شي activité l'aquagym كانت قبيلة شي حاجة كاينه، كيبان لي الناس كلهم تيشوفوا في شي واحد المهم كيتصوروا ولا je sais pas quoi. المهم غادي نخرجوا دابا من l'hôtel، mes enfants مورايا بقاو السيبه هازين les tablettes، خلو يعفك عفك نتفرجوا فيهم غير في la voiture. Donc let's go، يلا شكون بغى معايا يمشي لمدينة بركان؟ يلا let's go. وهنا قبطنا الطريق على بركة الله باش نمشيو لمدينة بركان. ما بعيداش بزاف على مدينة السعيديه، تقريبا شي 20 كيلومتر. المهم ما بعيداش بزاف، فاش مشينا دغيا وصلنا ليها، والطريق ليها ممتعة، فيها المناظر زوينة وفيها بزاف الشجر ديال الليمون، شجر ديال الليمون. وهنا كانت الدخلة ديال المدينة. صراحة انا المنطقة الشرقية كاملة حبيتها بزاف. مدينة بركان واحد المدينة اللي هي صغيرة، ولكن هانتوما كيف كتشوفوا مدينة زوينة، كتدخلي لها كتحس واحد الاحساس بالسعادة حيت نقية. انا من الناس اللي كنبغي النظام وتنبغي النقاء، peu importe الحاجة كيفاش تكون، ولكن الا كانت غير نقية. ومنظمة كتعجبني بزاف، كتجيني راقية. هذه هي الكلمة اللي كنت كنقلب عليها. وهنا بقيت كنقلب على شحال درنا وحنا كنقلبوا على هذه البلاصة اللي فيها الليمونه. تقلونا حتى واحد الكافي ومشينا باش نشوفوها. صراحة بغيت ننزل نمشي نتصور حتى، ولكن خفت الناس يضحكوا عليا بحال شي هبيله واقفة في rond-point بغات تصور مع ليمونه. انا كنت مشيت عند صاحبتي، عند العائلة ديالهم، كبروا بيا الله يكبر بيهم والله يعطيهم صحتهم والله يخلي ليهم وليداتهم ويعطيهم احسن حاجة كيتمناو. مشينا جلسنا في ال goûter وفرحنا ضحكنا، وفوق هادشي كله عطاوني cadeau. الناس ديال المنطقة الشرقية واحد الناس اللي رائعة وناس بسيطة ومربين بزاف. بالنسبة للمعنى ديال بركان، انني سولت وعرفت ان بركان فهي كلمة امازيغيه وكتعني الرجل الاسود. صحوا لي الناس اللي قلت الكلمة مغلوطة ولا المعنى ديالها ماشي هو هذاك، صحوا لي باش تكون واحد الاستفادة جماعية. والناس اللي من بركان كيتفرجوا فيا قولوا لي مدينة بركان شنو الانشطة اللي فيها، شنو الحاجة اللي زوينة فيها. انا درت فيها مزيان ولكن غير في la voiture. كتعرفوا ان المدينة اللي ما كتكونوش خارجين مع الناس ديال المنطقة ما كتعرفوهاش مزيان. وانا وقعت حبا في هذه المنطقة الحدوديه، كيعجبني نجي لها، كيكونوا فيها الناس بزاف، الموسيقى، النشاط، ولادي كيبقاو يجي. المهم كتحسوا واحد الاحساس غريب، كتحسوا انكم ما بينكمش وبين بلاد واحدة اخرى مسافة طويلة. وهنا ضروري خصنا نجيو للمارينا قبل ما نمشيو للوطيل، ضروري خصنا نجيو للمارينا. هنا الدراري بغاو يلعبوا في هادي، ولكن صراحة انا une maman peureuse خفتهم يطيحوا، وجاني داك الماء ديال المارينا ماشي داك الماء اللي نقي، حيت قبل منهم كانوا واحد الوليدات كيلعبوا كانوا كيطيحوا في الماء، donc انا تخلعت على ولادي وما خليتهمش يلعبوا. ما قدرتش نعس حتى طلعت انا واحمد باش نعسو، ما قدرتش نعس parce que كاين الماتش ديال المغرب contre مصر في la finale. انا وريتكم des images. جيت هنا la réception بغيت ناخذ un café، قالوا لي سالينا وعندهم الحق 11 وشي حاجة. ما قدرتش ندخل نتفرج، اولا ما كنقدرش، وثانيا ما كنقدرش نتفرج في التلفازه ملي كتكون الظلمة، حيت ما دايرينش التلفازه، دايرين غير ال projecteur و la salle فيها الظلمة. وبقيت انا واحمد، احمد حبيبي ne touche pas maman، عافاك هما دغيا يكونوا ديال ناس وحدين اخرين، حيت جلسنا في واحد la table و déjà محطوطين فيهم جوج قرعه ديال الماء محلولين و déjà مشروب منهم باش يقيسوا من الناس. كاين شي واحد اللي كتكون شي حاجة، يا ربي قلت له ولدي شحال ديما فرحنا بغيت نفرح، normalement 11 وشي حاجة انا كنكون كنحلم، ولكن جالسة كنتسنى. كن télécharger واحد la vidéo لا كملت لها le montage وصافي، هادشي اللي كان. جيت من بركان ناشطة فرحانة، خسر ليا التليفون، مشينا للمارينا، درت بغيت نصور لكم، صورت واحد شوية خسر ليا التليفون، mais ماشي مشكل، غدا ان شاء الله غنعاودو نمشيو للمارينا، لان les enfants بغاو يديروا تما شي حاجات حتى غدا ان شاء الله وغنمشي نوريكم. المهم ربح المغرب غنوريكم الاجواء وغنوريكم داكشي، وربح المغرب غنعاود نوريكم الاجواء. قلت لبنتي، قالت لي ماما واش غيربحوا ولا لا؟ قلت لها ما عرفتش، تقولي ماما ديري النية، وقلت لها بنتي ندير النية ان شاء الله يكون الخير، ربي ما كيدير غير الخير. هادشي اللي كاين. بالنسبة لهاد la robe، هاد la robe حتى هي خديتها من مروه، خديتها بشي 200 وشي حاجة. les robes ديال مروه كلهم 200 وشي حاجة ولا 300 وشي حاجة. لا ماما لا لا لا، قبيلة درتي هادشي خسرتي واحد la vidéo بهاد الحركات ديالك. باقي 2-1، la salle عامرة، الناس كيتفرجوا من بعيد. انا je vais profiter de l'occasion باش نوريكم la réception، ان الدنيا فيها شوية خاوية. ها هي la réception. كيعجبوني هاد les canapés، فيها زويونين، هاد la couleur زوينه. والشي الاخر ما عرفتش علاش يا احمد. الشي الاخر دايرينو بالاحمر والخضر ودايرين la fontaine الوسط. Voilà la réception ما زويناش. كاين تما هذاك المحل اللي كاين تما كيبيعوا، صراحة دايرين الاثمنه عادية ديال les bazars، ماشي الاثمنه ديال les hôtels. اثمنه ماشي مقبولة 100% ولكن عاديه، اثمنه عاديه. انا غنجلس هنا نتصنت لعظامي. احمد اجي ماما بقى حدايا ولا لعب في la réception. يا رب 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 يا رب. شنو نقولوا دابا انا احمد؟ صفر صفر. يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب.